السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاباج راب هاشمي. اليوم راح نديرو انترفيو مع خونا لانتو شاب البسيكياتر راب اداب الخلوي. خلاص ريح ما تجبد بونتا كي النار تعصر فيها سكارة سكارة في قلبك تمرض مي الضحكة جامي تخطيها. ما تقولي سبابك باين فاميليا ستار زيد الخاين غالي في الظلمة ويتخايل هايل نمشي وانت مايل عمرو ما ستيلو يكون حايل ضايف باين خلوي راني فاين راني فاين راني فاين لانتو شوك بسيكياتر عذاب الخلوي يا ودو قلب النار قلب الصافي ما يتهنى مما طير في الراب نحلف لك. بون انا الراب دخلته بلي باطل في الحومه شغل توجد وصاحبك يوجد ومن بعد تقابلوا صحابكم يديسيديو شكون رباح وكذا وكذا. بديت هادي اون 2010 من بعد في الاطار يا خو بدات تطور الحكايه. بديت نسيب راحتي في الراب كذا من لقيت روحي نعبر انتيك وزيد شغل روماركي بلي لي شونسون ديالي تلقاهم كاع مرتبطين بحاجه ان سيجي شغل تريست ولا عفسه هكا شغل نرابي حياتي شايف شغل نعبر باش من ندير سي بور سا اخترت هاد ستيل اللي يريحني اللي روبوزي به اللي نسمع. بون اسم لانتو شابل مستوحى من عند القدوه ديالي في الراب اللي هو بسيكو باسكو هو يقولها بزاف غنا واسم بسيكياتر. بون انا نقرا ميديسين وحايب ندير بسيكياتري طبيب امراض العقليه بسيكياتر طبيب امراض العقليه. دخلت فيها الراب بسيكياتر دو راب سما كي تلصقات ولي بسيكياتر راب. بون الراب هو انا دايرو شغل باش نعبر باش نروبوزي باش نخلو انا الاول ونخلو خاوتي حاجه دوزيام بيان سير كو شغل باش نوصل ميساج دوكا كيما دوكا خو تقدر تقول 340 ولايات مع لانتو شوب. دي فوا يعيطوا لي ناس يقولوا لي كلامك اثر فينا صافي بليزير خو قادر شغل بليطار من دير شونسون ولا تنصح بها ولا قادر واحد يكون رايح يدير عفسه ماشي مليحه كي يسمع هذيك الشونسون تبقى تدور له في راسو يتبدل تخمامو سا ديبون خو ما ديريش هذه الدنيا راك فاهمني. سما نسيو نديرو باش شويه تاع تغيير يا لو كان مع انسان اول رابور ما اللي سمعتو باين لطفي وهاب هذوك هما المعروفين عندنا. ماشي شغل من بكري شغل من وقت الكاسيطات كدا منا لطفي وهاب كل يوم بوريكا وظلمه بالزيتون وداك الايام. اللي كانت الدنيا نبداو شغل نهضروا الاولى على الراب التونسي. الراب التونسي حاجه في القمه شغل هذه معروفه من بكري شغل ما عند تقدر تقول عندهم دي كاباسيتي شغل حتى في لي كليب في كلش فاهمني في لي كاليتي صون. او كونترير هنا في الجيري تقدر تقول باللي اللي ما يكونش في الساز قادر تجي شويه صعوبات فاهمني خو. بصح مستوى الراب الجزائري شغل ولي رابر اون 2016 شغل الراب الجزائري جاب بزاف جديد للساحه فاهم شغل تطور بزاف شغل كاين عباد شغل كل واحد تفوق في ستيل ديالو كان يتفوق في التريست كان يتفوق شغل جابوا عفايس جدد فاهمني خو. سما الراب الجزائري ولاو يسمعوا شغل العرب والاخرين. من انا نقول باللي راهو في تقدم مستمر مراش للنيجاتيف نقول ما عندناش نيفو عندنا نيفو كاين مساغر عندها موهبه وربي يكمل لهم كاع ان شاء الله. بس تقدر تقول باللي الراب راه في الساحه مع المغرب العربي قد يتنافس مع التونسي والمغربي يقدر ينافس يا اخو ان شاء الله. باسكو ماشي اني نهضر على روحي انا برك ولا اني نهضر على بزاف لي رابور راهم جايين بقوه راهم جايين بزاف حوايج شابين كي لي كليب كي لي شونسون كي كلش. عندك الصح مستوى بالداير يسمى راح نقاوموا او ماكسيموم ما تكسروش ريسانكم يا الشعب ديالنا. لانتو شاب بيان سير كو شغل يميل ماشي مال تريست مال الايغو يميل الاولد سكول بالدرجه الاولى درجة دوزيام تريست والايغو دي فوا شغل دي فوا تاني كي تنوع تاني انتيك خو ايغو شغل ما تقصد حتى واحد تبين الموهبة ديالك شغل القدرة ديالك في الكلاش ولا في الانتقاد بلا ما تقصد حتى واش ندير في حياتي نقرا ميديسين ونلعب فوتبول. ميديسين سنة أولى سنة ثانية دوزيام
دوزيام الله يبارك. شغل دوك نفهمك، شغل هادو الشخصيات شغل من واش يتولدوا، هادي شغل تتولد من كي تولي عايش في عالم تاعك وحدك، شغل من الوحده بزاف ولا كدا تلقى روك دي فوا الصباح براي ديسيدي دير حاجه ولا بار اكزومبل تخرج ولا ديبلاسي، العشيه تنسى هذيك الفكره كاع وتكون في راسك فكره واحده اخرى، شغل انسان واحد اخر. راك فاهمني؟ روماركاوها بزاف، شغل حتى لا فامي ديالي كدا منا عباد بزاف قالوا لي شغل الصباح تكون انسان وعشيه تكون انسان واختار واحد اخرى تكون انسان واحد اخر. راك فاهمني؟ راك فاهمني خو، شغل هذا انفصام في الشخصيه. دوك انا على حساب شغل واش عشت وكذا، نقدر نقول لك باللي بوب هو الانسان اللي يضحك، اللي يقصر مع الناس، اللي كذا منا لانتوشابل، هو الانسان اللي توجور شغل ظابط وجهه ما يبتسمش، هو اللي يكتب، هو اللي يغني، هو شغل اكفاني، هو الانسان هذاك الانسان ارتيست. وبسيكياتر هو هذاك الانسان مابو اللي يديرهم كاع. تقدر تعيش فيهم بدون اي مشكله، زعما 3 شخصيات في انسان واحد نورمال عادي. يا خو 21 سنه حتى دوكا مازال ما صارتش حرب اهليه دا. يعني نتخيلوا الراب الجزائري مؤسسه ونجيبوا رابور نديروا مدير. ايوه. نديروا انه مافيا يصلح. اخو شغل نفهمك حاجه، شغل في الراب ما تقدرش تخير واحد على واحد باسكو شاكان سون غو شاكان سون ستيل، وميم لي فان شغل كاين اللي عنده الفان تاعو والاخر عنده الفان تاعو، فهمت؟ ما تقدرش تقول هذا لو ميور هذا لو ميور، كل واحد متفوق ستيل ديالو. راك فاهم؟ تسمى ما تعطيناش اسم، يسمى انا جو بريفير كيما تقول انت حاب دير واحد بوست تاع قياده. أيوه. جو بريفير انا يمشيو بالشورى خير، شغل اللي يديروا مجلس ويتشاوروا كاع خير. صح فهمني؟ صح. انا ما عنديش واحد بريفيري على واحد، كل واحد متفوق في ستيديو. هاد السؤال انا بوزيتور روحي. هذا السؤال يا اخو دي فوا يحيرني، وهل تعتقد ان لوجودي كمعنى؟ نورمالمون عندي معنى بوك، الانسان راه موجود باش يعبد ربي، وقلت لك ان شاء الله وقتاش نعرف روحي بلي الوجود ديالي معنى، نعرف روحي شغل غير ديسيزيون تاع بيرسون بشونسون ديالي، فاهم؟ تما نعرف روحي بلي درت حاجه يسمى لي وجودي معنى. راك فاهمني؟ فهمتك. وشنو السؤال دوزيام ولا غير نسيتو يا حبيبي؟ هل تشعر انك حر؟ اشعر انني حر، بيان سير ما نشعرش باللي راني حر كاع، باسكو كون جيت حر كوراني ندير لي كليب وكوراني مطرطق الدنيا، واني مازال ما درتش كليب جيسكا ماتنون، باسكو مازال ما لقيتش ايدي شابه تاع ماسك نكاموفلي بيه وجهي، شغل عندي بروبليم. راك فهمتني؟ هذا البروبليم شغل بيرسونيل ما نقدرش نحكي عليه. انا ما نشوفش روحي نقلد زكي معروف بزاف كا خريستوتلي على كل احد. الاسلوب تاع تلاعب بالكلمات واسلوب غريب، انا نميل هذاك الاسلوب الغريب، يعني شغل اللي يكون ميكس ما بين تريست واولد سكول، يعني لازم تنسيتي على لي بانش لاين. كاين نعاودوا نوليو النقطه هذيك اللي نقولوا قلت في الذات، كنقول لهم رايكم خطا يحتمل الصواب وراينا الصواب يحتمل الخطا، ولا غير صافي بليزير يا خو، ولا غير الحمد لله شغل تحس باللي خدمتك ما ضاعتش باطل، وتحس باللي شغل باللي مازال كاين اسبوار. انسان ما يكونش عنده معرفه ولا ما عندوش جروب معاه، ولا شغل كي يخدم خدمه شابه يطلع كما قلت لك البارح نعاودها لك. قلت لك شغل هذه الكلمه قالها لي الله يذكره على خير، قلت له منا كدا ما وجي بارطاجيو لي باج فايس منا شغل كدا، قال لي يا خو انت كي دير شونسون شابه حيبارطاجيوها وتبان هذيك لا شونسون، وبالفعل شغل صدق في كلامه. دابا الخلويه طرد قالت له الحمد لله يا خو، نشكرو سماعين هذاك اللي خدمنا لي بارول وبارطاجيها، عاونا بزاف، نشكرو بزاف لي باج تانيك اللي بارطاجيونا اللي عاونونا كاع لي باج، ونشكر الصفحه تراب عاصمي بشكل خاص على هاد لابليكاسيون. شكرا. ثانك يو مستر رابك افريكان، ان شاء الله راح يكون ايجلي فيس، راح تكون راب غريب بمعنى الكلمه،
تكون حاجه فريده من نوعها ان شاء الله. بيان سير اولد سكول، فيت دو كوبلي بوتيتر ان غوفران، وان شاء الله شغل كيما قلت لك الاخ انا الراب شغل بديتو اون 2010 بلي باطل في الحوم. يعني تقدر تقول لا بيريود من 2010 ل 2013 كنت في وهران 3 سنين وانا نحوس على الاستديو باش نسجل، ما لقيتش شغل تما تروح ما تكونش تعرف ماشي وليد بلاد ما يحلبوكش الاولى. دونك عانيت صعوبه. والدوزيام شغل تما يسجلوا صحاب الراي ويسجلوا غالي، شاف مليون ونص جمله ماشي بالساهل خو. نيشان يا اخي. دونك كاين صعوبه من حيث الانتاج على مستوى نطاق الراب. اي والله في الليله اللي كنت فيها شغل الراب حاجه صعيبه، لازم تكون عندك استديو تاعك الخاص. ولا سؤال 16 هو عباره عن احتمالات، نعطيوك 3 احتمالات وانت تختار واحد من الاحتمالات. داكا. بون الاولى عندك نوماد، غيتو ساز وبالكورزو. بون يا خو ريسبكت ليهم في 3 على كل حال. الجابر كاع خدموا الله يبارك. شغل حاجه مليحه الراب الجيريان هكذا بزاف لي كرو يخدموا خدمه نقيه وشابه. شغل عطيتني نوماد، غيتو ساز وبالكورزو. نخلوها بغيتو ساز ولا نديروها نوماد. هيا نوماد تيزي. نديروها نوماد باسكو شغل معرفنا مشو تاني تاوعنا فاهم. نوماد العائلة. هاي خلاص. الزوجة عندك فلان مجنون وفوبيا. شوفوا ما ريسبكت ليهم على كل واحد فيهم تفوق في الستيل ديالو فاهم. بصح يقول لك باللي الراقي دول المركوب ولا الخلويشات كوينه يروح للخلوية فاهم. سما نروح وزيد انا شغل الدومين ديالي الطب النفسي، سما نروح للراب النفسي اللي هو نفسي الجنون. الصيدلي، طبيب مع الصيدلي. عادي كي. ثالثا نعطيو عندك امثله ما سخونه، النوش مافيا وثقه كاع. ثقه. الرابع عندك بيلديان ثاكس، افريكا جانجل وستوبرو. يا خو شغل نقدر نخير لك بيناتهم زوج، نخير لك لابيتي في ستيل ونخير لك لافريكا في ستيل. راك شايف؟ بصح شغل ماذا بينا وكان تختار واحد. لابيتي باسكو شغل ما فاهمك شغل ما عندهمش امكانيات اللي كاينين عند افريكا جنجل وخدموا خدمه شابه فهمت. سي بور سا دونك خير لابيتي بيلديان ثاكس. الخامسة والأخيرة عندك نيرمو وعيسى وفوجي. هادو كيما قلت لك يا خو في 3 اساطير تاع راب. نيرمو الاب الروحي، عيسى حبو من عند ربي، وفوجي شكون ما يحبوش. هادو قلت لك بين 3. ما تقدرش تخير بيناتهم. قدرت نخير بيناتهم باسكو سون فريمون دي فري وحاجات. حيدير الباز حيقدم حاجه في راب الجيريان. ايوا نقولوا افريكا نقولوا نوماد لا فامي. نقولوا فوبيا بوركوا با ماغري ما هادو شغل ماغري ما نعرفوش بيرسونيلمون. بالك الا دعموه وقفوا مع تيتياش باسكو هذاك الانسان الله يبارك. تيتياش وبالك كاينين بزاف يا خو ارتيزون ممكن يا خو كاينين بزاف عباد ان شاء الله. اول اغنيه خدمتها بون ماشي باسكو انا بديت كارير تاعي شغل باسكو بديتها بلي باطل شغل توجي كوبلي كلاش وصاحبك يجي كوبلي كلاش بصح هذا كوبلي ما تحسبش اغنيه. اول اغنيه درتها وسجلتها انا بميكس كرافت عندي في البيسي سيتي اون 2011 ان شونسون على البيراتاج. هذاك الوقت كان شغل سيجي البارطاج على البيراتاج. والله شغل شرحت فيه البيراتاج باختصار.
بانش لاين. انا فخور بكتابته. هذه من شونسون ديال مستقبلا اسمها 32 دقيقه ان شاء الله. ان شاء الله. قلت فيها هو اللي انورمال حنا نسكتو مور، ما يبدا بوب يغني كاع نطيحو مور. وماذا بك لا تقدر تشرح لنا؟ بيان سور. يقول لك هو اللي انورمال، هذا انسان انورمال. علاش؟ باسكو حنا علاش نورمال؟ حنا باسكو كاع كي يبدا بوب يغني كاع نسكتو. راك شايف؟ شغل كيما نقولوا نسكتو مور ما يبدا بوب يغني، فهمني؟ هذيك مور شغل غير تتسمع تاع الميزيان. هو اللي انورمال حنا نسكتو مور ما يبدا بوب يغني كاع نطيحو مور. كاع نموت. بون ما نكذبش انا على الخاوي مثلا فينا، ما عندي حتى بروغرام هكذا غادي يكون تاع لا. باسكو علاش؟ انا شخصيا رابور الجيريان، ما على باليش كيفاش دير كونسير، عند شكون تروح، واش لازم دير، شكون دوموند، شكون يشوف خدمتك من اي نهار، تكون تستاهل كونسير ولا ما تستاهلش. ما كاش شغل كاع مسؤولين ولا يتكفلوا بهذا الدوسي. شغل نقدروا نقولوا كاين كواليس، شغل كاين ديرات في الدومين وما يعرفوهمش، فهمني؟ انا كرابور ما باليش يا خو كيفاش دير كونسير. هو في الحقيقه كاين اهمال من هذا الجهه من هذا الشيء. بون كيما يكون الحال، اي انسان في هذه الدنيا يكون عنده منتقدين ويكون عنده معجبين، يرضعون في غايه اللطف. بون كاين النقد الهدام والنقد البناء، انا في زوج نتقبلهم. تفهمني؟ النقد البناء نسي شغل نخرج بنتيجه بالك نطور ساعه الساعه، والنقد الهدام نسي نفهم شغل لا بسيكولوجي تاع هذا الانسان اللي ينتقدك وحد يكسرك بلا ما يعرفك. لحد ما عرفت علاش، تفهمني يا خو؟ باسكو هادي صايره بزاف ناس، لحد ما عرف هذا الانسان علاش يخمم هكذا. بالك عنده دي تخوبل في لا بسيكولوجي ديالو اش حاجه ما باليش، فهمتني؟ فهمتك يا اخويا. سي مون دوماج. وبالنسبه للانتقادات كتكون في اطار راب كلاش نتقبلها اخو نورمال. اللي كلاشي على روحو، باسكو الكلاش داخل الثقافه تاع الراب. ليسونسيال شغل ما يديبونسيش شغل لي ليميت. باغ اكزومبل يدخل في لافامي ولا في عفاتي غادي تولي حكايه اوراب، تما انايا كي كلاشيني وتما طيحني ما نهضرش معاه في الراب ولا ريبوندي له في الراب، وتما تولي فيها شعبه ديالك. بارك الله فيك الاخ لندوشا. نشكرك على قبول الدعوه تاعنا في هذه الحصه المتواضعه تاعنا. ربي يحفظكم وصافي بليزير والله. يعطيكم الصحه على الانفيتاسيون. بيغ ريسبكت الراب سيمي، وان شاء الله مازال خير لقدام خاوتي، وربي يحفظكم كاع اللي رايحين تسمعوا هذا المجال. صحة خويا ندوشا، نتمنى لك ان شاء الله النجاح في المسيره تاعك، ان شاء الله تزيد دير اعمال خير من عذاب الخلوي ان شاء الله، وجونا خير ان شاء الله، وربي يوفقنا كاع ان شاء الله يا اخو. بارك الله فيك. ان شاء الله اخو. كان معكم ارمي تاع لاباج راب العاصمي الراندي دالي. صحيت دولار تبخر تصغر بالحرقه يتعصر. اختك مغنايه صلي العصر، اختك مغنايه صلي العصر، اختك مغنايه صلي العصر.